تعالوا نشوف مع بعض احنا وصلنا لغاية فين. انا دلوقتي لو دوست على السهم ده بيطلع لقدام او بيرجع لورا، ولكن انا بلاحظ ان اليمين والشمال بتوعي مش شغالين. طيب تعالوا نبص كده على الاكواد بتاعتنا مرة تانية. لما بستخدم البلوك بتاع الاف بالشكل ده وما بستخدمش معاه الكيرلي براكتس، يبقى انا بقول له انت هتنفذ امر واحد بس بعد الكونديشن وهتنفذ امر واحد بس بعد الالس. لكن انا لو عايز ادخل هنا اكتر من امر لازم استخدم التو كيرلي براكتس. يبقى خلينا نرجع للفورم اللي احنا متعودين عليها بتاعه الاف دي، وبقول له ايه هنا، انت نفذ لي الانيميشن في حالة ان الفي لا تساوي صفر. طب انت لو كنت عايز تطلعه لقدام بس كنت هتقول ايه هنا؟ كنت هتقول في حالة ان الفي تبقى اكبر من الصفر. كويس، بس ده مش كفاية، لان ده هيشغل لي الانيميشن في حالة ان انا هدوس على السهم اللي لفوق بس. لا انا مش عايز اتكلم، لا تعال نشوف. تعال نشوف مع بعض الكلام ده هيبقى عامل ازاي على يونيتي. هنا ادي الانيميشن شغال، لكن لو انا نزلت لتحت بص هو هيرجع ولكن الانيميشن مش هيشتغل. ليه بقى؟ لان ايه اللي حصل؟ كل اللي حصل ان هنا الفي لما كانت اكبر من الصفر راح مشغل الانيميشن ووصل للإلس، فنط من هنا لغاية هنا وبعدين جه عمل الامر اللي بيحرك لي الموديل نفسه. طب انت لو عايز تحرك الموديل في الاتجاه اللي قدام بس وما تخلوش يرجع لورا خالص، يبقى انت محتاج ان انت تاخد السطر من الامر ده وتحطه هنا. طيب تعال نشوف مع بعض. كده هو ما بيحصلش اي حاجة، يبقى انا كده عالجت اول مشكلة. طيب تاني مشكلة عندي ان هو ما بيلفش. هقول لك هو بيلف، ولكن هي القيمة اللي هو بيلف بيها قليلة جدا بعد ما احنا حطينا مع الاتش او خلينا الاتش يبقى التغير بتاعها بيحصل اعتمادا على الزمن. وهنا في نقطة مهمة جدا عايز اقول لك، ان احنا لما جينا عدلنا في المتغير بتاع الاتش وفي المتغير بتاع الفي احنا رجعنا اختبرنا الفي بس، وده خطأ فادح. لازم في شغلك في الويب ديفلوبمنت، في الجيم ديفلوبمنت او في اي بروجرامنج يعني، تبقى انت واعي جدا للاثر بتاع المتغيرات على بقيه الكود بتاعك وعلى المشروع بتاعك، بحيث ان انت لما تعمل تعديل في متغير من المتغيرات دي لازم ترجع تعمل تشيك على باقي كل الحاجات اللي بيأثر فيها المتغير ده عشان تشوف هل الحاجات دي شغاله بشكل مظبوط ولا لا. يعني زي ما شفنا دلوقتي انا مش بقدر الف بالموديل. كل المشكله ان انا القيمه بتاعه الاتش بقت قليله جدا. يعني لو انا جيت ضربت هنا في 100 اف ورجعت تاني اليونيتي تلاقيه هنا ابتدى يلف معايا بشكل مفهوش مشكلة دلوقتي. طبعا يعني الموضوع ممكن من الكيبورد بس، عشان الاون سكرين كيبورد دي مش ممكناني ان انا اشتغل براحتي. شايف ان الجاي بتاعه عقيم جدا وبطيء جدا، وهنشوف المشكلة دي بعدين ان شاء الله. لكن هو طبعا مش بيقدر دلوقتي يرجع لورا خالص. طيب دول كانوا مشكلتين في الكود، ولكن الشغل بتاعنا الاساسي اللي اتفقنا عليه ان احنا عايزين نشغل الفوت ستيبس بتاعته. طيب هاجي هنا في الاسيتس هعمل فولدر اسمه اوديو داش اوديو، وهحط فيه الام بي 3 بتاع الفوت ستيبس، وهاجي على جيلي هحط اوديو سورس، وهاخد الفوت ستيبس ده وهحطه هنا. عايز اشيل بلاي اون اويك، وعايزين نشغل بقى الكومبوننت ده لما يبدأ جيلي يتحرك بس، ويقف لما جيلي يقف. طيب فين الحركة بتاعت جيلي؟ هتلاقي الموضوع بقى هنا في البلوك بتاع الاف كله. هتلاقي هنا الموضوع بقى سهل جدا بالنسبة لي، ان انا هفتح الاوديو هنا وهقفل الاوديو هنا. طيب تعال نشوف. اول حاجة انا شلت البابليك اللي كانت مع الفلوتس دول عشان انا مش محتاجها. وهنا هقول له ايه، طالما انا يا جماعة عايز اتكلم على الاوديو سورس اللي موجود هنا، وبتكلم على الاوديو سورس ده من السكريبت اللي موجود هنا، يبقى بستخدم البرايفت. انا مش محتاج ان انا استخدم البابليك، فهقول هنا برايفت اوديو سورس فوت ستيبس. هنا انا عملت انيشاليزيشن للمتغير، انا عملت صندوق دلوقتي وسميته فوت ستيبس والصندوق ده فاضي. هاخد بقى الفوت ستيبس دي احط جوه الصندوق اللي اسمه فوت ستيبس ده الاوديو سورس كومبوننت اللي انا لسه ضايفه. فهقول ايه، فوت ستيبس هيساوي game object dot get component. هنا هقول له الكومبوننت ده اللي هو الاوديو سورس. يبقى كان انا وصلت كده المتغير بتاع الفوت ستيبس
بالاوديو سورس كومبوننت، وهاجي هقول له افتح لي بقى الكلام ده هنا اذا كان مقفول. هقول الكلام ده ازاي؟ لو كان الاوديو سورس بتاعك ده مقفول if footsteps dot is playing. خد بالك هنا بقى الخاصية بتاعت is playing هي اللي انا عايز اسأل عليها، بس اسأل عليها بالنفي. if not footsteps dot is playing شغله بقى footsteps dot play، ودي function عشان كده لازم نقول التو باكتس يبقى بالشكل ده. طبعا انا ممكن ما اعملش، اخليها في سطر واحد احسن. طيب هنا انا لو وقفت كده اول لما هطلع لقدام الفوت ستيبس هتشتغل ولكن مش هتقف، يبقى لازم هنا اجي اقول له ايه؟ لو كانت مفيش حركة خلي لي الفوت ستيبس اوديو سورس ده يقف دوت ستوب. يبقى انا هنا عشان دي فانكشن انا بنفذها لازم تتبع بالتو براكتس دول. وهنا انا هاخد بالي ان انا لو ما كنتش، يعني عايزك تجرب مع نفسك كده وتشيل الكونديشن ده وتشوف ايه اللي هيحصل. اللي هيحصل ان كل فريم هيجي هيحاول يشغل فيه الاوديو سورس، فهيبدا يشغل اول لحظه منه وبعدين يرجع يشغله تاني يشغله تاني يشغله تاني يشغله تاني. يبقى كأن انت الباب ده كل شويه تفتح الاوكرا بتاعته وتيجي تفتحه وتروح راجع تاني فاتح الاوكرا وتيجي تفتحه، يبقى عمرك ما هتسمع صوت الاوديو نفسه. يبقى لازم اساله لو ما كانش شغال شغله، ولو كان شغال سيبه في حاله بقى ما تعملش حاجه. طيب هنا لما بوقف طبعا الاوديو سورس. تعال نشوف الكلام ده. هايل جدا.